نشرت الصحف المصرية قصة أم حزينة على ابنها الذي كان طالبا في كلية الطب بجامعة القاهرة، وكان يعيش مع أمه بمفردهما في بيت قديم، ولأنه انطوائي فقد اعتادت أمه أن تتركه يعيش كما يشاء في غرفته المستقلة مع بعض الكتب، وكانت معه قطة صغيرة. عاد بها ذات يوم في ليلة شتاء ممطرة، وعندما سألته أمه عن السبب أخبرها بأنه أشفق عليها من البرد، وعاشت معه القطة لأشهر طويلة في غرفته، وكان يطعمها بيده من طبقه وتنام في حضنه الدافئ وعلى سريره. وفجأة اختفى الشاب من غرفته. بحثت عنه أمه طويلا في كل مكان، بينما كانت كل الشواهد تشير إلى أنه لم يخرج من الغرفة في تلك الليلة. وعاشت الأم على ذكرى ابنها الغائب، ومرت 14 سنة كاملة حتى سمعت صوتا في غرفته المهجورة منذ اختفائه، وعندما فتحت الباب صعقتها المفاجأة إذ وجدت ابنها جالسا على سريره بعد أن أصبح يقترب من 40 من عمره. لم تصدق نفسها لولا أنه ناداها وعرفها وعرفته، ثم روى لها حكاية أسطورية لم تصدقها بتأكيد أنه فوجئ ذات ليلة بقطته وقد تحولت إلى فتاة رائعة الجمال، وأخبرته بأنها بنت ملك الجان، وعرضت عليه الزواج فتزوجها واصطحبته معها إلى مملكة الجان في باطن الأرض، وعاش معها كل هذه السنوات حتى ماتت. فلم يكن أمامه سوى أن طلب من عشيرتها من الجان أن يعيدوه إلى بيته. ووصف الشاب مملكة الجان الواقعة تحت الأرض، وقال أنها تشبه عالمنا فوق الأرض، مدن وشوارع وبيوت، وزاد على ذلك بأنه قابل أناسا يعيشون معه مثله تماما، وآخرون يزورون هذه الدنيا في باطن الأرض ثم يعودون إلى سطح الأرض حيث يعيش البشر. وكان غريبا ومدهشا أن يجد الناس هناك هذا الشاب الذي لم يكمل الدراسة بكلية الطب، ولكن كانت عنده خبرة في ممارسة مهنة الطب وعلاج المرضى باستخدام وصفات طبيعية ومواد غريبة، ولكنه أفصح لأمه بأنه تعلم مهنة الطب من الجان، غير أن الشرطة ألقت القبض عليه بتهمة ممارسة مهنة الطب دون ترخيص من نقابة الأطباء أو الحصول على شهادة جامعية. وعندما وجهت إليه التهم كان الشاب يصر في التحقيقات على أنه تعلم أسرار الطب والعلاج لكل الأمراض المستعصية من الجان، وأنه بالفعل تزوج جنية وعاش معها في مملكة الجان تحت الأرض. ولأن أحدا لم يصدق رغم عدم وجود تفسير آخر لاختفائه الطويل هذه المدة وعبقريته في الطب دون دراسة، فقد أودعوه لإحدى المصحات النفسية للكشف عن قواه العقلية. النهاية. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك.